من كنت في الجيش سمعتها لأحد الأصدقاء، قلت له أنا عندي قصيدة، بس أحد الأصدقاء يسمع الأغاني الطربية الصعبة. فهذا سويت زيديني يا عشقا زيديني يا أحلى نوبات جنوني زيديني. قال لي امشي. والله العظيم، والله العظيم. مش عارف. شاهد كده الأغنية هاي رميتها. استغفر الله العظيم. ما هو هسه كنت اتكلم ويا الموسيقيين. اوعى يكون مع موجود. قلت له انا المفروض يعني هذا احنا بالعراق نقول الفقر اللي عشناه، الفقر المدقع اللي عشناه احنا بهذاك الوقت. لو انا كنت مقدمها مثلا كان حالتي وين حالتي؟ يعني حالتي وين عشت؟ يعني هو ابن الذين ده خلاني اتاخر 12 سنة. 12 سنة خلاني اتاخر على هالموضوع.